فك الكلبشات واطلع بره. شوف يا جابر، انا خبر زين انك مالكش دخل باللي حصل، وخبر كمان انك شايل الشيله مع ولد عمك. الشيله شلت يا بيه، نصيبي. تمام، ابقى على السبكه لوحديكوا يا ست صديقه. اسمع قولي يا جابر، انت تهمل البلد، ما تقعدش فيها ولا دقيقه واحده بعد كده. اتبحر عن هنا يعني اتبحر عن هنا، فاهم ولا لا؟ كيف عاوزه بلدك يهرب يمه؟ انا لازم اقفلهم واخلص. لو هربت دلوقتي كذبت عليا الطار. عاوزاهم يقولوا ايه؟ جابر ركب اهله العار. كان شايفاه قوي وعنيد وشديد على حالك كيف ابوك يا ولدي. كده ولا كده؟ خلاص يا جابر، الطار اتثبت عليك، وجه اليوم اللي تودعك فيها عيني، واقول لك بعد عن هنا، بعد عن هنا يا جابر. يما بتقولي ايه؟ يما ده لو البندق الهندي طلبته وقالت اصطلحوا اصطلحوا يرد عليها الآلي عندينا يقول لا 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 لا، وانت تقولي لي اهرب. مش همشي يما، مش همشي. قلت لك بعد عن هنا، بعد عن هنا يعني بعد عن هنا. اتطرشت ولا ايه؟ الله وكيل ما فارق، الله وكيل ما فارق. يما سمعاني ايه؟ انا عندي اموت هنا راجل ويفرقوا فيا العيارات ولا ايه النهر، ويموت انزه من موت الحبل على الجرار وانا قاعد هنا يا قاتل يا مقتول. لا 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 يا ولدي، مقتول لا، لا يا جابر. احب على يدك يا ولدي، ده انت النور اللي بشوف بيه يا جابر. لو جرى لك حاجه انا ما اقدرش اعيش بعديك يا ولدي. اسمع حديثي يا ولدي، اسمع يا جابر، طول ما بينا سما ما تخافش من الفراق، وطول ما بينا أرض بحر بحر يا ولدي، ولا يهمك، ما تخافش، مش حتوه. واللي بينا أرض وسما يا ولدي حتلف حتلف حتاجي حتاجي.